هاد الصدقة في سميت جده وجدي الله يرحمهم، وفي سميتكم حتى نتوما، اللهم تقبل. وهاد الصدقة كلاو فيها تقريبا 90 شخص. واول مرة نعرف بان كاينه شي حاجة سميتها جنود الارض كيهزوك وكيعاونوك. اللي قلت بغيت ندير الخير، سخر ليا ربي بزاف ديال الناس يعاونوني، كل واحد بطريقته. وملي قلت لهم غندير الخير، كاين اللي تطوع غير باش يجي يغسل المواعن وحتى هو يشارك في هذا الخير. هاد الصدقة اللي درنا باش نعلموا ولادنا بان العطاء ماشي فاش عندك بزاف، ولكن فاش كتشارك بالقليل اللي عندك. ما صورتش هاد اللحظات باش نبانو، ولكن باش نذكركم ونذكر راسي باللي اللي عطاه الله خاصو يشارك ولو بالقليل. وهاد المرة اختاريت نديرها في هاد البلاصة المباركة فين كبروا الاجداد ديالي، وحتى ماما كبرات هنا. هاد البلاصة عندي فيها بزاف ديال الذكريات، سميتها في سميت ناس عزازين عليا، والنية كانت شحال هادي ولكن يلاه كتاب. وحطيتكم كاملين حتى نتوما في هاد النيه، حيت اللي كيتفرج اليوم راه حتى هو مشارك في هاد الخير. الصدقة راه ما كتنقصش، الصدقة كتزيد في البركة وفي الراحة وفي النية. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين.